معانا عرض على مكنسة قوية من بوش. مكنسة بوش 2000 واط برو باور باجلس من غير كيس قماش. المكنسة بتيجي بخامات محترمة جدا وده المعتاد من بوش. المكنسة فيها 4 سرعات وأطول فترة ضمان 10 سنين على الموتور، وفيها عجل كبير وده اللي بيسهل الحركة، وفتحة تهوية كبيرة من ورا. كل ده بسعر ب 6950 جنيه بدلا من 9500 جنيه. هتلاقوا لينك الشراء في الوصف.